اوه حميد، السلام عليكم. اوه حميد خويا، اوه حميد خويا، واش راك؟ Imaginez تجي جايز طريق تولي حميد، وحميد هذا شخصية كبيرة والشعب الجزائري كامل يحبه. السلام عليكم. السلام صحة. Ça fait plaisir، والله غير فرحتنا، يعطيك الصحة، والله غير بارك الله فيك، الله يعطيك الخير، والله ça fait plaisir. تسمى نديرو تصويره برك، تصويره برك سيلفي، والله غير تصويره برك. لا، ديروا وحده، والله غير وحده، يرحم بابك، والله غير شرف ليا، والله غير نتصور معاك، والله غير نتصور معاك، والله غير شرفتنا، يعطيك الصحة، والله غير بارك. ندير معاك تصويره برك خو، دقيقة برك، تصويره نديرو سيلفي. لا. يرحم بابك يا حميد، يرحم بابك حميد، الله يعطيك الخير يا حميد، يرحم بابك يا حميد، حميد خويا بارك الله فيك، والله غير شرفتنا اخويا حميد، الله يعطيك الخير خو، ربي يحفظك، والله غير فرحتنا اخو. الزوم. حميد واش راك خويا حميد، لاباس؟ الله يرحمك. والله غير فرحتنا يا حميد، الشعب الجزائري كاع فرحته، والله ربي يحفظك حميد، اخلص معانا، ربي يحفظك حميد. يا حميد هم كاع عارفين بلي انت حميد. معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب تصويره يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب. حميد خليه يهدر، خلي حميد يهدر. حميد ها الشعب الجزائري كامل راهم يستناو فيك، ها شوف. والله شنو؟ حميد ما يسمينيش حميد كاع. هو حميد انت وش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش حميد الله يحفظك معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش يا حميد، يا حميد، حميد ارواح ارواح. احنا كتبنا اسمك اليوم وجينا نستقبلوك، جينا نستقبلوك. ما نديروش استقبال هكذا. كيفاش نديرو كي استقبال؟ طريق نديرو. تحب نولولو؟ اي لولوي. جيش شعب معاك يا حميد، جيش شعب معاك يا حميد، جيش عمي حميد نحبوك حنا الشعب الجزائري. ابو حميد مانيش حميد. لا الشعب الجزائري كاع على بالو بلي انت حميد ويحبك. شوف هنا قول لهم كلمة. الله يبارك يا خويا، ما اسمع انا مانيش حميد على كل حال. قول كلمة للشعب الجزائري. يا خويا الشعب الجزائري تبارك الله فيه، و courage قدام marche arrière كاع ما كاين. امي حمد، امي حمد، امي حمد، امي حمد، امي حمد. هاوليك عمي حميد اهدر مع الشعب الجزائري او شوف فيك. خليني عيان ولا غني. والشعب الجزائري تقول لهم انا عيان. الشعور تاعي كيفاش؟ الشعور تاعي فتح طريق. قال لكم حميد بلي يفتح لنا طريق ان شاء الله. جيش الشعب معاك يا حميد، ولا جيش. ويا حميد ça va ça va حميد. لا ça va حميد. حميد انت كرة بدي. اوه حميد واش راك خوم؟ Ça fait plaisir، والله غير الله يبارك، ما شاء راك مشرفنا، والله غير يعطيك الصحة، والله غير انا فرحانين بك، يعطيك الصحة اخو، ربي يحفظك. عمي حميد لا لا حميد هذا. والله غير حميد كاش منها. والله غير حميد كاش منها. عمي حميد الله غير يعطيك الصحة، الله غير يعطيك الصحة، الله غير ربي يحفظك. سعيد الله يحفظك عمي حميد. شعب معاك يا حميد، جيش شعب معاك يا حميد، جيش حميد، حميد، حميد يا حميد، حميد الله اكبر يا حميد، الله اكبر عمي حميد. حميد انا مع عمي حميد. هاي الكاميرا، هاي الكاميرا، شوف صحتكم صحتكم. عمي حميد الله اكبر، عمي حميد. Le Ramadan, alors oui. Moi je souhaite bonne fête à tout le monde, beaucoup de courage et que le Seigneur nous bénisse. Voilà. Merci. الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد. انت هو عمي حميد، حنا نحبوك حنا زعما. ماشي حميد هو بالذات. اوه شباب الله يعطيك الصحة، والله ما ننسى خيرك عمي حميد. ربي يحفظك. الله ربي يحفظك. Les Algériens كاع فرحانين، فرحانين بك وكاع يحبوك. حنا في الدار غير عمي حميد. حميد حميد والله غير. الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد، جيش الشعب معاك يا حميد. عمي حميد كاميرا كلمة كلمة. عمي حميد، عمي حميد واش راك عمي حميد؟ لاباس. عمي ربي، عمي حميد، الله اكبر عمي حميد، الله اكبر عمي حميد. حنا حبينا نفرحوك، ما كنت تستنى هذه المفاجأة؟ كنت تستنى هذه المفاجأة؟ لا لا. وانت هو عمي حميد يا وحنايا الشعب الجزائري كامل وفرحان بك. واش تقول لهم؟ واش تقول لهم الشعب الجزائري؟ بارك الله فيك. لا لا، على الانجازات اللي درتها. والله واش راك تحس؟ والله ماني عارف. نقول لكم بارك الله فيكم. وربي يحفظكم. الله يسترك. يخليكم ديما زاهيين. ما تقول والو. عمي حميد وكان رمضان ما عرفت تقول رمضان، هيا قول حاجة. والله ما خاطيك رمضان. لا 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 لا. يقول حاجة على رمضان للشعب الجزائري. ان شاء الله يجيب بالصحة والسلامة. هذا ما كان. والدنيا؟ الدنيا مراسي. حميد. انا مع حميد، بقينا في شوارع الجزائر. بارك الله فيكم، محمود ديكم. حميد هو يعطيك الصحة. حميد جوكر. هاي ليك يا خويا، في رمضان صحة رمضانكم. يعطيك الصحة. صحيت خويا حميد. الله شعب معك يا حميد، جيش شعب معك يا حميد.